qu'il y a une volonté de protéger les terres, elle est dans la Constitution. Elle est dans la Constitution. Suite à rien du tout, c'est stratégique, la terre agricole doit être protégée. الاعلى في النصوص هو الدستور. الدستور يحمي الاراضي الفلاحيه، وبالتالي كلنا ملزمين بالقيام بهذه العمليه، اي حمايه هذه الاراضي الفلاحيه. حيث اصبح القطاع الفلاحي وقطاع الصيد البحري بكل مكوناته من بين الاهتمامات الرئيسيه للدوله الجزائريه، ووضع ضمن مخطط الحكومة كخيار استراتيجي.